التجارة الالكترونية وال e-commerce، اللي احنا بطبيعة الحال الواجب علينا هو تتبع هذا النوع من التجارة اللي انتقل من 30 مليون ديال الدرهم سنة 2008 الى 20 مليار درهم سنة 2023، فالرقم يتكلم عن نفسه. اذا الاستعداد ديال الوزارة ليس لوحدها، ولكن مع جميع القطاعات التي تتدخل في هذا الميدان، واللي كي هاد تكلمتوا كذلك على الرقمنه اللي موجودة في le site ديال Portnet اللي فيها اكثر من 120 خدمه. ولكن اللي هو اهم، سيد النائب المحترم، وهو فلسفة وجود هذه المناطق اللوجستيكيه، وهو الانتقال يعني نقل البضائع حسب مختلف اشكالها وتلفيفاتها للوصول الى المستهلك، وبالخصوص هو نحاولوا ننزلوا التكلفة ديال البضائع باش توصل عند المواطن، لانه اذا تحكمنا عبر هذه المنصات ديال اللوجيستيك غادي الثمن ديال النقل وديال ايصال البضائع غادي يكون عنده واحد الاثر مباشر على الثمن النهائي اللي كيوصل للمستهلك النهائي.